بكم معايا. الفيديو اليوم غيكون خاص جدا. انا دابا غادية من ولاية فلوريدا ان شاء الله لولاية فيرجينيا، غننتقل تما ان شاء الله وغنمشي في ال train. غادي نستعمل ال train وبطبيعة الحال حتى واخدين حتى الطوموبيل ديالنا معنا في ال train. وبغيت، حيت اول مرة انا غادي نمشي في ال train، فبغيت نشارككم في هذا الفيديو الرحلة ديالنا. فنشوفوا هاد الرحلة كيفاش غتجي وشنو المناظر اللي غنشوف في الطريق، حيت اول مرة صراحة غندير هاد الرحلة هنايا في امريكا. فنشوفوا شنو الفرق، شنو كي داير ال train ديالهم. يلا بقاو معايا. donc ان شاء الله دابا غادي نعطيوهم الطوموبيل يطلعوها، وحنايا ان شاء الله غادي نمشيو للمحطه ال train باش نطلعوا. No, catch me. دابا حنا غادي نركبوا. دابا حنا جلسنا في ال train هنايا وحنايا نشوفوا Avery, I think we're right here. Each and every restroom, Yeah. there are two buttons. Okay. There's a Debbie, yellow hold on, button just and a black button. When you press the yellow button, دابا حنايا في قلب ال train. التيكيتات كتقطعهم كيكون داخل فيهم العشاء ولا الغداء على حسب انت شنو غاديين. حنا ان شاء الله غادي نمشيو 16 ساعة في ال train، ولكن غنجي في الليل فغنعسو شي شويه، وداخل فيهم العشاء وداخل فيهم تفرج في movie. ال train زوين ولكن عادي، يعني ماشي شي حاجة اللي واو. حنا في ميريكان اصلا الترانات عاديين، ماشي بحال السريعين ولا في اوروبا. في اوروبا لا، شفت الترانات عجيبين. هنا لا، هنا الترانات عاديين، ماشي يعني شي حاجة اللي هي خارقة للعاده، ولكن يعني كيدخلوا لك الماكله، كيدخلوا لك الا بغيتي تشوفي فيلم، كيدخلوا لك الا بغيتي بيت فين تنعسي. مزيانه. وكذلك الطوموبيل ديالنا يعني راكبه في التالي ديال ال train باش نمشيو. كذلك حاجة واحدة اخرى بغيت نقولها، هنايا في ال train هنايا ما كاينش درجه واحد، درجه جوج، كل واحد درجه، غير انت كتختاري واش بغيتي كراسة، بغيتي بيوت، بغيتي شنو بغيتي. اما يعني ماشي درجه واحد، درجه في الاول في مقدمه القطار، لا، ما كاينه لا درجه واحد في مقدمه القطار ولا كاين train واحد. يعني غير هو انت شنو كتختاري، واش كرسي، واش chambre، واش حسب شنو بغيتي وصافي. دابا ال train تحرك، حنا غاديين. ودابا وقت العشاء، كيعشوا بالافواج بالنوبه. ودابا الناس اللي نوبتهم يتعشاو مع دابا شحال الساعة؟ دابا 5، وكاين العشاء مع 7. فالناس اللي نوبتهم العشاء مع 5 راهم كيمشيو يتعشاو، كيدخلوا في ديك الباب باش يتعشاو، والناس اللي مازال نوبتهم حتى 7 كيبقاو. انا حنايا نوبتنا حتى 7، ما عاد كلينا فينا ما ناكلو دابا. وانا نوريكم دابا ال train هو خاوي. هادي غير البلاصة فين كنجلسو. كاين البلاصة اللي فيها الناموسيات وفيها فين كنعسو وفيها فين كنتعشاو وكتاكلو لتحت، يعني حنايا كما قلت لكم حنا في ال deuxième étage. donc هذا هو ال train اللي كيجلسو. دابا خاوي حيت الناس مشاو تعشاو. كاين العشاء مع 5 وكاين العشاء مع 7. كتشوفو كاين 11 باش كتهز ال premier étage. كاين هنا اللي بغات تشرب قهوة ولا شي. حنا جالسين هنا، راني بنتي. حنا مازالين غاديين، ولكن تبغيو تعرفوا شنو كندير انا دابا. انا في la page ديالي كنشوف واش كاين شي اسئلة واش شي تعليقات. واش بالنسبة للناس اللي حسابهم انا كاع ماشي انا اللي كنكون في la page، فانا اللي كنكون في la page بوحدي، كيكون معايا حتى شي واحد. وكيف كتشوفوا هي حالة في iPad، وكنمشي وكنشوف الاسئلة ديالكم، كنشوف الميساجات ديالكم، كنشوف كلشي انا اللي كنشوفو. فبغيت نوريكم بلي انا اللي كنحل الصفحة ديالي وانا اللي كنشوف الميساجات ديالكم. كما كتشوفوا ما نقربش بزاف، ولكن كما كتشوف كل واحد الاسم ديالو وال message اللي صيفط. دابا احنا مزيان غادي ما كنضيع الوقت. كما كتشوفوا كيعجبني ندير السودوكو، ضروري كندير شي عوينه ولا شي حاجه، كنكون كنفكر كنقول شنو من رقم، شنو من رقم، كنرسم. هاد المرة جات في عوينه كما كتشوفوا وحليت déjà. يا اما كنلعب السودوكو يا اما Candy Crush، بجوج بهم كيعجبوني. مازال ما دزناش في شي مناظر زوينه، مازال غاديين، ما عارفين. ال train كيمشي خارج المدينه، فكيمشي بحال هكا حدا المعامل وحدا بزاف ديال الحاجات بحال هكا حدا المدينه. ف دابا غادي نمشيو نتعشاو. العشاء كاين في اخر ديال القاطره. غنمشيو نوريكم شنو غيعشيونا، غنمشيو تما ونوريكم شنو يعشيونا. normalement كيعطيوك واحد الموني وانت كتختار بغيت. نشوف شنو غيعشيونا. so حنا غاديين دابا نتعشاو. يتحل الاخر. بقاو غاديين حتى للتالي ديال ال train باش غادي نتعشاو. yes، دروج، حنا غادي نبقاو. كاين طبيلات هنايا. كاين طبيلات، ايوا كاين عصير. Just wait a few minutes, yeah. I'll call you back. دابا حنا جالسين في واحد البلاصة فيها الطبيلات، كتجلس كتعاين على ما تحل ال restaurant، لانهم كينقيوها باش يوجدوها لكم، باش يوجدوها لنا، وكيعطيوك موني باش تختار. وجالسين حنا هنا في الطبيلات كنعاينو. الليل دابا ما تشوفوا والو، ماشي الليل، تقريبا 7، وهنا ما كاينش الليل بزاف ولكن شوية ظلام في الدنيا. دابا غادي نتعشاو، شادين الصف. On down, please. Hello. Thank you. Right on down. How y'all doing? So هذه ال restaurant هنا جلسوا. All the way down. All the way down. So هنايا نشوفوا العصير ماكلة. Is he coming? How many, ma'am? How many? Three. Oh. Four? Three, right there. Yes, three. We'll have a fourth come join you. Okay. Okay. How many? Two right here on my side. Sit next to mommy. They're really strong. Sir, I got someone to join you there. He's taking a picture. Get those work, okay. هادو هما الماكلة اللي بغينا. دابا كنتعشاو. رانيا العشاء ديالها كتلعب في الكيتشاب. رانيا هذاك الدجاج والخضرة والرز. دابا وقت ال dessert. You want some cheesecake? No way. دابا العشاء سالا ولا بغيتي تتفرج في شي movie. وجالسين كنلعبو دابا البازل مع رانيا، كنت كنقادو بازل. It tells me that in Russia, restaurant. have a very fast-growing aviation sector with many new aircraft, question of training and infrastructure. Both of those, you can't say one without the other. Training and infrastructure, not keeping up with the pace of growth. We've seen it in every Good morning. خارجين من ال restaurant دابا، غادي باش نجمعو حوايجنا. الحمد لله وصلنا على خير. احنا وصلنا دابا، نازلين من ال train كما كتشوفوا. Yay، وصلنا فيرجينيا. دابا حنايا خرجنا من المحطة، ان شاء الله كنعاينو الطوموبيل. غادي يجيبوها لنا ونركبو. صافي، جابوا لنا الطوموبيل، حنا راكبين فيها دابا وغاديين للدار. Yay، وصلنا. شكرا اللي شاركتوني على هذه الرحله. نشوفكم ان شاء الله فيديو قادم. Bye bye.